ها هما عصابة البوليزاريو، جاو شي قلالين، اغلبية معهم جزائريين، لانهم ما كاينش هنا مهزله، واحد الوقفة يعني مهزله، ما كاين لا. مهزله مهزله. Ça va؟ نشوفوا في الجهة الثانية المغاربة ديالنا خسروهم الشرطة، لان قالوا لهم ماشي مرخصين لكم هذه الوقفة. العصابة البوليزاريو طلبوا رخصه ديال هذه الوقفة، عطات لهم، ولكن واحد المهزلة كبيرة. المغاربة الحمد لله كلهم جاو حضروا. كتشوفوا هنا الشرطة حصرت جميع المغاربة باش ما يوقعش اصطدام مع هاد الشرذمه ديال قطاع الطرق. معكم حاليا من مدينة بروكسل، من العاصمة، من Place Schuman. On vient à peine d'emménager, il y a tout ça. شوفوا المغاربة ديالنا حصروهم الشرطة. حنا نديروا واحد الدعوة ديال المجتمعات الاوروبية على جاو الكبار او الاخ هو الصحراوي هما الناس انا الصحراوي من بقيبات، من سماره، العاصمة ديالنا هي سماره. انا من بقيبه، من ولاد موسى. اللي هي القضية خاصنا حنا من مشرفين، فهمتي يا اخي حسن؟ هي خصنا نديروا ان شاء الله نهار 5 في شهر 12 غادي نحطوا واحد الشكاية ديالنا، غنحطوها في لاهاي على قبل هذوك الاخوان ديالنا اللي انت راك عارف، الاخوان ديالنا اللي كانوا في اللي وقع لهم المشكل في باري مع هذوك المرتزقة ديال البوليزاريو، وعلى هذيك الاخت اللي تعداو عليها، واللي هذيك الاخت سميرة ابو سميرة ابو انور اللي هي المغاربة كاملين حتى الدولة غادي تناسقوا معاهم هذوك الناس لخوهم. هذيك السيدة تكافسوا عليها هي وولدها، هذيك السيدة اللي هي اللي ناضوا شي وحدين ناضوا ضدها، هما تكافسوا على هذيك السيدة، وحنا تنساندوها والتضامن ديالنا معاها، مع حقوقيين ومع فاعلين جمعويين. حنا تنساندوها وحنا راه معاها، وان شاء الله حنا السي حسن الا بغيتي نديروا واحد التنسيق بيناتنا باش نحطوا الشكاية ديالنا هنا في البرلمان الاوروبي، في المحكمة الاوروبية ان شاء الله، باش ان شاء الله باش هذا الشيء، باش حيت الصحراء في المغرب ديالها والمغرب في الصحراء ديالو، حب من حب وكاره من كاره. واش 40 ديال الناس، شوف حسن 40 ديال الناس، 40 شوف شحال جاو ديال عباد الله، حنا محاصريننا. واش 40 ديال، شوف 40 ديال البوليساريو عاطينهم الحماية، المخابرات هي جاي. انا بعدا سي حسن مضروب في 2005، مضروب من طرف المخابرات الجزائرية والبوليساريو في Porte Clichy، بحال تقول تغيدي في غابه، تعرف السوق ديال مضروب في 2005 وبشهاده البوليس ديال فرنسا والمخابرات ديال فرنسا على قبل المظاهرات في 2005. وهذا الشيء راه كاين الدليل عند البوليس، عندهم كاميرات ما بغاوش يردوهم في Porte Clichy مع 3 ديال النهار على قبل المظاهرة اللي كنا غادي نديروها في 2005 في شهر 12 في شهر 11. وما داروا معايا حتى شي حاجة. ولكن حنا الصحراء في المغرب ديالها والمغرب في الصحراء ديالو، حب من حب وكاره من كاره، وحنا من وراء جلاله الملك، وحنا عندنا المغرب كلشي مزيان، عندنا القضاء مزيان، عندنا الحمد لله، عندنا كلشي مزيان في المغرب. كلشي ما نقولوش كلشي، ولكن المهم هو بالنسبة للتراب الوطني حنا بالتحديد معاه. لا حنا شوف حبه وحده من الرملة ما نسمحوش فيها اخويا حسن. الله يخليك. هادشي حبه وحده انت كتدوزيني شهر 12 باش ما نوسعوش، لان في المغرب كاين مشاكل اخرى، ولكن اللي مهم دابا الان هو كنتكلموا على التراب الوطني والوحدة الترابيه، وهذيك لا نقاش فيها. المهم حنا الحمد لله حنا المغرب في الصحراء في المغرب ديالها والمغرب في الصحراء ديالو، حب من حب وكاره من كاره، والحمد لله. يا شوف السي حسن راه هنا فين تشوف الاخوان، شوف الاخوان، شوف الاخوان الحمد لله. انت شوف الاخوان تبارك الله، شتونا البوليس، شتونا البوليس ما خلوناش خادوا لينا الاوراق ديالنا وداروا لينا التصاور الاوراق ديالنا وشتونا البوليس ما خلاوناش مجموعين. شوف داونا لهيه والمخابرات ديال الجزائرية داونا لهيه. ها انا واحد فينا هو اللي كان معايا صورته، صورونا المخابرات. راه مشكل اخويا حسن باش يشتونا باش ما تبارك الله. تحية للمغاربة، عاش المغرب، عاش المغرب، عاش محمد السادس والبوليزاريو، الصحراء في المغرب ديالها والمغرب. وشوف و30 واحد، وشوف 30 ديال البوليزاريو بغاو يديو لينا بلاد. 30 شو تخيل معايا 30 ديال البوليساريو جاو، هذوك خوتنا اولاد عمنا خوتنا، حنا ماشي، ولكن شكون اللي مآمرهم؟ شكون اللي عاطيهم المؤامرة باش شكون يدير لهم الطريق؟ شكون يدير لهم الحماية؟ شكون يدير لهم الحماية؟ شكون اللي مخلصهم؟ شكون اللي مخلصينهم؟ المناير، بحال المناير تيخلصوا الصحافة، كلشي تيتخلص، كلشي تيتخلص. لا هما خوتنا، هما مغاربة، هذوك كلهم، هذوك واحد القضية. شوف هذوك من المغرب كلهم عندهم جنسيات مغربيات وكلهم عندهم الكارطيه. الكارطيه ديال الصحراء تيخلصوك بحال تيعطوك العوج كيرين ولا تيعطوك ال CPS، وعندهم الكارطيات هذوك اصاحبي. والمغرب ديال معاهم الله ديال مزيان. واش الصحراء المغربية هي الصحراء ديال الجزائر؟ حنا ما عندناش البترول، ما عندنا والو. وسير شوف الصحراء كي دايرة، الصحراء كي دايرة الصحراء. هادو النصابين دابا شكون اللي بغى يسرق لينا البلاد ديالنا؟ وشكون اللي بغى في 75 والمحكمة راهي حكمات بالصحراء مغربية. وشوف وانتصبنا في 2018، انتصبنا عليهم في 2018 انتصبنا، ودابا جامعين المرتزقة 30 ديال الناس، 30 ديال الناس ماشي كاع ماشي صحراويين ومغاربه هذوك اصاحبي، كلهم مغاربة هذوك، مغاربة هذوك، احصائيات مغاربة هذوك. شوف واحد المنشق exactement، ومنشق هذوك نهار دخل المغرب قال لهم راه موريتانيا تيجيو بنهار، اش يديروا هما؟ تيجيو بنهار يتمركزوا باش يبانوا الامم المتحدة، بانوا راه لاجئين، وفي الليل تيدخلوا ديورهم. موريتانيين، السودانيين، ماشي اصل الصحراوي اللي تيبغي بلادو راه في الداخلة، الصحراوي راه في العيون، الصحراوي راه الساقيه، راه واحد ما يخلي دارو. ما يمكنش هذيك الحالة اللي فيها راه ما تيباتوش. وشوف شوف 30، شوف الطوبيس، شوف هذاك ديال البوليس، وشو حامينهم وحامينهم صاحبي، راه معترفين بهم. لا معترفين، راه حامينهم الحماية، راه معترفين بهم. البوليس ما خصوش الصداع، ولكن عطيو لنا العصا. واش غادي بغاو يديو لنا البلاد، بغاو يديو لنا البلاد. خايفين المغاربة، الراية تتحرق، الراية تتحرق. بايا تيحرقوا لنا بايا. هذيك المراة هي ولادها تشدوا واحد. هادشي اللي بقى فينا الحال، ولكن حنا ما تنحضروش، ما تنتعداوش، حنا جينا باش عاش الملك، تموت يا العدو. والملك عنده شعب، واخا ما خلاوناش نوقفوا، واخا ما خلاوناش نوقفوا، نهار الحد ان شاء الله، واخا ما خلاوناش دابا حنا نوقفوا، ولكن هما من حقهم. حنا تحية.